بسم الله الرحمن الرحيم. عزيزي المتعلم، دائما في مادة علوم الطبيعة والحياة في نفس الميدان الإنسان والصحة، المقطع التعلمي الثالث انتقال الصفات الوراثية، المقطع البيداغوجي الثاني دعامة انتقال الصفات الوراثية. بعض المعلومات التي قدمت خلال الحصة الفارقة تتبع معي. قلنا بأن الخلية هي الأساس في بناء الكائن حي، وتكلمنا عن مكونات الخلية التي تتكون من غشاء بيولي وهيولة أو سيتوبلازما ونواة. وقلنا بأن النواة تحوي ما يعرف بالصبغيات. ما هي الصبغيات؟ هي عبارة عن خيوط ملتفة حول بعضها البعض محبة للأصبغة. تظهر هذه الصبغيات أو الكروموزومات بشكل واضح أثناء مراحل الانقسامات. إذن نعيد: مقر تواجد الصبغيات هي النواة على مستوى الخلايا، أي أن الصبغيات أو الكروموسومات موجودة داخل النواة. بنية الصبغي كما ذكرنا سابقا، قلنا بأن الصبغي يتكون الصبغي من جزء مركزي وأذرع، ويحوي الصبغي أو داخل بنية الصبغي يتواجد خيوط ملتفة كثيرا تسمى بالأديان. ما معنى الأديان؟ الأديان هو الحمض الريبي النووي منقوص الأكسجين. الأديان الحمض النووي الريبي منقوص الأكسجين. إذن هذه المعلومات قدمت خلال الحصص الفارقة، نعيدها بسرعة. الصبغيات أو الكروموزومات تتواجد على مستوى نواة الخلية، والصبغيات تتكون من جزء مركزي وأذرع، وتحوي في داخلها جزيئات الأديان. قلنا أيضا بأن جزيئة الأديان تتوضع أو تترتب على بروتين يعرف بالهستونات. الهستونات أو الهستون. نعم، الهستون هو عبارة عن بروتين يساعد جزيء الأديان على التوضع داخل الكروموزوم. الآن في النشاط الثالث سنقوم بتحديد أو سنطرح إشكالية تتمثل في كيفية تحديد الدعامة الوراثية على مستوى النواة، أي كيف نقوم بعملية التحديد للدعامة الوراثية الموجودة على مستوى النواة. إذن المشكل كيف يمكننا تحديد الدعامة الوراثية على مستوى النواة. للإجابة عن هذه الإشكالية أو عن هذا المشكل وفق التعليمات التي سنتناولها خلال هذا الدرس. إذن سنقوم أولا
بطرح سؤال كيف يمكنني تحديد هذه الدعامة، ثم بعد ذلك كيف يمكنني تحديد هذا الموقع أو أين تتوضع هذه المورثات. ثم في النقطة الثالثة سنقوم بشرح كيف لمورثة واحدة تظهر صفات وراثية مختلفة. إذن التعليمة الأولى تتمثل في ذكر الوسائل أو ما هي الوسائل المستخدمة في تحديد الدعامة الوراثية السؤال الثاني أيضا كيف تتوضع هذه المورثات على الصبغي؟ كيف تتوضع هذه المورثات في الصبغي؟ ثم نقوم طرح سؤال آخر أو سؤال ثالث: كيف يمكن لمورثة واحدة إظهار صفات مختلفة؟ كيف يمكن لمورثة واحدة إظهار صفات مختلفة؟ والإجابة عزيزي التلميذ أو عزيزي المتعلم عن هذه التعليمات نعود إلى الوثيقة التالية، ويمكنك استخراج الكتاب المدرسي وفتحه عن الصفحة 107 لتتبع خطوات هذه الوثيقة. إذن عزيزي المتعلم قلنا لتحديد أو كيف يمكنني تحديد الدعامة الوراثية لانتقال الصفات، يمكننا بذلك بالاستعانة ببعض الكائنات الحية لأخذ كروموزوم واضح. الكروموزوم الذي يكون واضح مثل ذبابة الخل على مستوى الخلايا الباطنية أو المبطنة للعاب أو الخلايا اللعابية لذبابة الخل، يمكننا أخذ منها الكروموزومات التي تكون بشكل واضح، لأنها تكون أكثر من الكروموزومات الموجودة عند الإنسان حوالي ب 150 مرة. إذن أخذ هذه الكروموزومات ثم إضافة بعض الملونات التي تظهر جزيء الأديان على مستوى هذه الصبغيات ومتابعتها على المجهر بتكبيرات مختلفة مثل الوثيقة الموجودة عزيزي المتعلم عندك في الكتاب صفحة 107 التي تمثل الكروموسومات العملاقة عند يرقة الوامية أو ذبابة الخل. لاحظ جيدا بأن هذه الوثيقة تظهر بنية أو تركيب الصبغيات بحيث تظهر في شكل شريط، تظهر في شكل أشرطة عربية محددة المواقع موجودة على كامل الصبغيات. إذا يبدي كل كروموزوم تناوب أشرطة عربية محددة الموقع. تمكن المختصون في علم الوراثة من إحصاء هذه الأشرطة وتصنيفها، ويؤدي استعمال بعض الوسائل مثل الإشعاعات أو الأشعة السينية إلى رفع وتيرة التغيرات في المعلومة الوراثية، وبالتالي ظهور الطفرات المنقولة وراثيا للأنساب، ويرفق غالبا بإتلاف الكروموزومات وترصد فورا بفضل هذه الأشرطة العرضية. بهذه الطريقة أمكن وضع علاقة بين صفة وراثية ما وقطعة من المادة الوراثية الأديان المورثة المسؤولة عن هذه الصفات، وكذلك أمكن التحديد الدقيق لأغلب المورثات على الكروموزومات كما سأقوم بالتوضيح في هذه الصورة. إذن عزيزي المتعلم قلنا بأن الصبغيات الموجودة داخل النواة
هذا الشكل الصبغي الذي قلنا سابقا بأنه يتكون من جزء مركزي وأذرع ويحوي شريط أو قطع تتتابع هذه القطع فيما بينها لتشكل هذا الشريط الذي يسمى بالأضيان. وقلنا بأن الأضيان تعني الحمض النووي أو الحمض الريبي النووي منقوص الأكسجين. الآن ظهور هذه الأشرطة على مستوى الكروموزومات المأخوذة من ذبابة الخل، لأنها واضحة بشكل أكبر من عند الإنسان، وتلوين هذه الأشرطة دليل على أن الأضيان هو الموجود على مستوى هذه الصبغيات. وذكرنا سابقا بأن جزيء الأضيان يقوم بالالتفاف حول بروتينات تعرف بالهيستونات. الآن لو أضفنا مثلا مواد مخربة للأضيان مثل مثلا الأديناز هو مخرب للأضيان، ثم نقوم بعد ذلك بتلوين النواة فلا يظهر هذا التلوين لغياب الأضيان، أي أن الأضيان هو الذي يسكن داخل الكروموزوم أو من تركيبه أو يتواجد داخل الكروموزوم، والذي يتلون بفعل الملونات. وقلنا بأن الصبغيات عموما تتلون بالألوان لأنها محبة للأصفر. الآن كل قطعة في هذا الشريط، مثلا نقوم بتلوين قطعة هنا في هذا الشريط، كل قطعة في هذا الشريط تمثل مورثة. إذن المورثة تحمل على الأضيان، وبالضبط تحمل على جزء من الأضيان لتظهر بعد ذلك صفات محددة. إذن المورثة تحمل على الصبغيات أو تحمل على جزيء الأضيان بالضبط لإظهار صفات وراثية محددة. نكتب هذا المصطلح. تتوضع المورثات على جزيء الأضيان لتظهر صفات محددة. وتخريب هذه المورثة عن طريق الإشعاعات إكس، مثلا الإشعاعات الخاصة بالراديو، الإشعاعات إكس أو بعض المواد الكيميائية يؤدي إلى حدوث اختلالات أو ما يسمى بالطفرات الوراثية. إذن الطفرة الوراثية ما هي؟ تحدث الطفرة الوراثية لتشكل بذلك اختلال يظهر بصفات مختلفة. إذن تحدث الطفرة هي عبارة عن اختلال يحدث على مستوى المورثة. اختلال يحدث على مستوى المورثات يؤدي هذا الاختلال إلى ظهور صفات جديدة. الملاحظة أن هذه الطفرة تستطيع أن تورث عبر الأجيال، أي أن هذه الطفرة تورث أو هذه الصفات تورث عبر الأجيال. إذا نعود دائما إلى الرسم. الأضيان، جزيء الأضيان يحمل قطع، هذه القطع أو هذا الشريط الذي يحوي مجموعة من القطع، كل قطعة
تسمى مورثة، وهي مسؤولة على إظهار صفة محددة، أو يمكن مجموعة من المورثات تشترك في إظهار صفة واحدة. تعرض هذه المورثة إلى إشعاعات أو إلى مواد كيميائية يؤدي إلى حدوث تغيرات على مستوى هذه الأشرطة أو هذه المناطق، وبالتالي ظهور صفات وراثية جديدة. يمكن لهذه الصفات الوراثية الجديدة أن تورث عبر الأجيال. يمكن أيضا أن تتسبب لنا الطفرات في بعض الصفات الإيجابية، أو تتسبب لنا طفرات في بعض الصفات السلبية، أي أن الطفرة يمكن أن تكون إيجابية أو تكون سلبية. مثال: إذا كان الأبوين أب يحوي عيون بنية اللون وأم عيون بنية اللون من سلالات نقية، معناها مأخوذة من عائلات تنحدر أفرادها كلها باللون البني للعيون، ثم ظهور فرد من أفراد الجيل الأول أو الجيل الثاني يحوي صفة ثانية أو صفة أخرى، مثلا لون العيون الأزرق. هذا دليل على حدوث طفرات إيجابية على مستوى المورثات المسؤولة على إظهار هذه الصفات. أما إذا كان مثلا أما إذا كانت هذه المورثة أدت إلى ظهور صفة وراثية غير محببة، مثلا لون العيون بنية فأنتجت لون عين بنية وعين مثلا زرقاء، هذا الاختلال بسبب الطفرات التي حدثت على مستوى المورثات. أيضا أو نقوم الآن بالإجابة عن التعليمة الثانية التي تتمثل كيف تتوضأ هذه المورثات على مستوى الصبغي. نتتبع الوثيقة التالية عزيزي المتعلم. إذا قلنا عزيزي المتعلم بأن الكروموزومات تظهر أو تبدي تناوب لأشرطة محددة الموقع. هذه الأشرطة المحددة الموقع تتوضأ عليها المورثات التي تظهر صفات مختلفة أو صفات محددة. الآن سنقوم بالإجابة عن كيف تتوضأ هذه المورثات على الصبغيات. انظر معي عزيزي المتعلم في هذه الوثيقة. هذه الوثيقة موجودة لديك في الكتاب صفحة 107. هذه صبغيات الإنسان ثنائي الصيغة الصبغية. ما معنى ثنائي الصيغة الصبغية؟ أي أنها خلية جسمية 2 نون تساوي 46 كروموزوم. تتوضأ هذه الكروموزومات في شكل أزواج، نجدها مرقمة 22 زوج من الكروموزومات، والزوج الأخير غير مرقم هو الزوج رقم 23 الذي يحتمل أن يكون إكس إجراك، أي يحوي صبغيين غير متماثلين إكس إجراك ذكر، أو يكون الزوج رقم 23 يحوي صبغيين متماثلين إكس إكس وتكون بذلك أنثى. إذن هذه الخلية الجسمية هي عبارة عن خلية جسمية لذكر إنسان يحوي 2 نون تساوي 46 كروموزوم موضعة في شكل أزواج. 22 زوج يماثل 22 زوج الموجود عند الأنثى، والاختلاف فقط يكمن على مستوى الزوج الأخير الذي يكون عند الذكر إكس إجراك ويكون عند الأنثى إكس إكس. لاحظ الآن هذه الكروموزومات كما ذكرنا سابقا بأنها تتوضأ عليها المورثات التي تظهر صفات محددة. مثلا مورثة متدخلة في إنتاج المخاط، هذه المورثة باللون الأسود مورثة متدخلة في إنتاج المخاط، أين تتوضأ على مستوى الكروموزومات ذكر الإنسان. لاحظ بأنها تتوضأ على الكروموزوم أو الزوج من الكروموزومات رقم 7، أي أن هذه المورثة المتدخلة في إنتاج المخاط تتوضأ على الكروموزوم أو زوج الكروموزومات رقم 7 في الجهة السفلية. كل ذراع، لاحظوا كل ذراع يحمل الصفة المورثة
أو يحوي المورثات التي تظهر هذه الصفة المتدخلة في إنتاج المخاط. إذا كانت هذه الصفة غير موجودة، أي أن المخاط الذي يقوم بإفراز الإنسان غير موجود أو يظهر اختلال في إفراز المخاط. تكلمنا عن المخاط. ما هو المخاط؟ قلنا الخلايا الأنفية مسؤولة عن إفراز المخاط، أيضا القصبات التنفسية، أيضا الرئتين، حتى خلايا المبطنة للمعدة تفرز أيضا المخاط لحماية المعدة من الأحماض التي تفرزها هذه الأخيرة. إذا جسم الإنسان يقوم بإنتاج هذا المخاط انطلاقا من تواجد هذه المورثة التي تظهر هذه الصفات. لاحظ جيدا أيضا أن مورثة باللون الأخضر القاتم مورثة متدخلة في تلوين البشرة. أين تظهر عندك عزيزي المتعلم هذه المورثة؟ انظر جيدا في الوثيقة باللون الأخضر القاتم على مستوى الزوج الصبغي رقم 9. هذه المورثة متدخلة في تلوين البشرة في الجهة العلوية. إذا كانت هذه المورثة مثلا تظهر صفات البشرة السمراء، فتكون محمولة هذه الصفات على المورثة في هذا الشريط أو في هذه المنطقة المحددة في الجهة العلوية من الكروموزوم أو الزوج الكروموزومي رقم 9. أيضا المورثة المتدخلة في الزمر الدموية أو في نظام الأبيو موجودة أو متوضعة على الزوج الكروموزومي رقم 9 في الجهة السفلية. إذا الزوج الكروموزومي رقم 9 في هذه الوثيقة يحمل صفتين: صفة متدخلة في تلوين البشرة، وصفة متدخلة في إظهار الزمر الدموية، بالإضافة إلى مجموعة أخرى من المورثات لم تذكر في هذه الوثيقة. أيضا المورثة المتدخلة في شكل الكريات الحمراء وهي باللون البني. لاحظ أين تتوضأ على الكروموزوم أو الزوج الكروموزومي رقم 11 في الجهة العلوية، وهي مورثة متدخلة في شكل الكريات الدموية الحمراء. إذا كان هناك اختلال أو حدوث طفرة على مستوى هذه المورثات، فإنها تظهر أعراض مرضية غير عادية، مثل مرض تشكل الكريات الدموية الحمراء بشكل مغاير للكريات الدموية الحمراء العادية، وهو فقر الدم المنجلي المحمول على الزوج رقم 11. أيضا المورثة المتدخلة في تخثر الدم هي باللون الأخضر الفاتح. لاحظ أنها تحمل على الزوج أو على الزوج الجنسي، الزوج الصبغي الجنسي. وبالضبط أين تحمل هذه المورثة؟ على الصبغي إكس. أي هذه المورثة ظهور هذه المورثة تؤدي إلى تخثر أو تظهر صفة متدخلة في تخثر الدم. غياب هذه المورثة أو حدوث اختلال في هذه المورثة يؤدي إلى ظهور أعراض مرضية، منها عدم تخثر الدم أو ما يعرف بالهيموفيليا، اللي هو مرض محمول على الصبغي الجنسي إكس بالضبط. أي أن هذه الصفات المحمولة على المورثات تورث عبر الأجيال. لاحظ باللون الأزرق مورثة متدخلة في الصفات الجنسية الذكرية. الصفات الجنسية الذكرية تحمل على الصبغي الجنسي إجراج. الصبغ الجنسي إجراج يحمل هذه المورثة المتدخلة في إظهار صفات الجنسية الذكرية، من صوت إلى كثافة الشعر إلى ظهور العضلات وغيرها من الصفات الوراثية الأخرى التي تحدد الصفات الجنسية للذكر. كيف يمكنني تحديد هذه الصفات؟ انطلاقا من المصابير المفلورة، وهي عبارة عن تقنية تسمح بتحديد مواقع مورثات. فكل بقعة لونية موجودة على جزيء الأذئان تمثل مورثة تتشارك بعض المورثات أو مورثة واحدة تقوم بتحديد صفات وراثية محددة. وبهذا نقوم
أن نكون قد جاوبنا عن التساؤل الذي طرحناه في كيف يمكنني تحديد موقع المورثات على الصبغ. إذن عزيزي المتعلم، التعليمة الثالثة تتكلم عن كيف يمكن لمورثة واحدة إظهار صفات مختلفة، ويمكننا تفسير هذا الأمر بوضع مثلا صبغيين. لاحظ جيدا، صبغ ألف والصبغ باء، صبغ ألف والصبغ باء. نحن قلنا خلال الحصة الفارطة بأنه يمكن لنفس المورثة أن تبدي صفات مختلفة. كيف لهذا الأمر؟ سنعود استذكار أو سنتذكر معا الفئران أو التجربة المعتمدة للفئران باللون الأبيض والفئران باللون الرمادي. إذا كانت صفة اللون الأبيض للفئران النقية، الفأر نقي. ما معنى نقي؟ معناها مأخوذ من أفراد أو من جميع السلالة ذات لون أبيض، أي يحوي أليلين، كل صبغي أو كل أليل محمولة عليه صفة وراثية تميز هذا اللون. مثلا سيكون اللون الأبيض باللون الأزرق هذا. بالنسبة إلى الفأرة نفس الشيء، هذا فأر ذكر، هذه فأرة أنثى نقية. مع معنى من سلالة نقية أي مأخوذة من عائلة أو من مجموعة أفراد كلهم يحووا اللون الرمادي. صفة اللون الرمادي محمولة على المورثة التي تظهر هذه الصفة. مثلا ستكون بلون مغاير، مثلا باللون الأحمر. هذه صفة اللون الرمادي. كيف الآن لمورثة واحدة أو لنفس المورثات إظهار صفات مختلفة؟ عند تصالب بين الأفراد سيقوم بإنتاج الأمشاج، هي أمشاج ذكرية وأمشاج أنثوية. المشيج الذكري يمر بانقسام منصف يختزل فيه عدد الصبغيات إلى 2. نفس الشيء بالنسبة للمشيج الأنثوي، يمر على انقسام منصف تنقسم فيه عدد الصبغيات إلى 2، أي أن من 2 نون تصبح 1 نون. لاحظ الآن اللون الأبيض اللون الرمادي عند هذه الفئران. الإخصاب هو اتحاد نواة المشيج الذكري مع نواة المشيج الأنثوي، أي أن هذه النطفة يمكنها أن تقوم بإخصاب هذه البويضة لتشكيل فرد جديد يحمل صفة. هذه الصفة تكون صفة جديدة، أو هذه يمكنها أن تقوم بعملية تلقيح هذه البويضة لتشكيل فرد جديد، أو هذا المشيج الذكري يمكنه إخصاب المشيج الأنثوي لتشكيل فرد جديد، أو ممكن أيضا احتمال الرابع المشيج الذكري الثاني يقوم بإخصاب المشيج الأنثوي الثاني لتشكيل بذلك أو عودة الصبغيات التي انقسمت أثناء مرحلة الانقسام المنصف لتشكيل الأمشاج، تعود بالصيغة الثنائية وتتشكل لأزواج. نتتبع الآن هذه الصفات. اللون الأبيض مع اللون الأحمر، الرمادي.
واصل. اللون الأبيض يظهر هنا، ثم اللون الأبيض راح يظهر هنا، ثم اللون الأبيض يظهر هنا. الآن اللون الرمادي، لاحظ جيدا اللون الرمادي أو اللون الرمادي أو لون الرمادي هنا، أي أن كل أفراد الجيل الأول يحملون نفس التمثيل أو نفس التركيب الوراثي. الصفة الظاهرة، إذا كانت الصفة الظاهرة هي الصفة الرمادية أو اللون الرمادي هو الظاهر، إذا كان اللون الرمادي ظاهر في أفراد الجيل الأول بنسبة 100%، فنقول بأن اللون الرمادي هو الصفة السائدة، واللون الأبيض هو الصفة المتنحية. الآن لدينا أليلين مختلفين، أحدهما محمول على الصبغ يحوي أو يحمل أو يظهر صفة اللون الأبيض، والثاني يظهر صفة اللون الرمادي. ظهور الصفة الظاهرية في أفراد الجيل الأول يدل بأنها صفة سائدة، أي أن اللون الرمادي هو الصفة السائدة واللون الأبيض هو اللون المتنحي. الآن إذا حدث خلل معين على مستوى هذه المواقع أو هذه المورثات فإنها تظهر صفات أخرى، وهذا ما قلنا بأنه يسمى بالطفرة الوراثية. إذن من خلال هذا الإخصار يمكنني تحديد الصفة السائدة والصفة المتنحية. الصفة السائدة متى تظهر؟ في حالة ما إذا كان التكوين الوراثي مختلف، أي أن الصفتين محمولة على مورثات مختلفة بين الكروموسوم الأول والثاني مثل هذه الصورة، فنقول بأن الصفة السائدة هي الصفة التي تظهر بأفراد الجيل الأول إذا كان الآباء أنقياء. أما الصفة المتنحية هي عدم ظهور هذه الصفة في أفراد الجيل الأول إذا كان الآباء أنقياء مثل صفة اللون الأبيض. ومتى نقول بأن الصفة أو نمط ظاهري؟ النمط الظاهري هي الصفات البادية على الفرد الخارجية. إذن من خلال هذا المخطط يمكننا استخلاص بأن المورثات محمولة، هذه المورثات أو تظهر صفات محمولة على الأديان وبالضبط على الصبغيات لإظهار هذه الصفات. تتوضع هذه المورثات على الزوج الصبغي. إذا كانت صفة سائدة ستقوم بالظهور، وإذا كانت صفة متنحية ستكون بالاختفاء. تظهر الصفة المتنحية في حالة واحدة إذا كانت الأليلين لهما نفس التمثيل الوراثي. إذن نحاول أن نكتب هنا. إذن قلنا عزيزي المتعلم بأن الصفات هناك الصفة السائدة أو الصفة الغالبة. متى تظهر هذه الصفة السائدة؟ تظهر في أفراد الجيل الأول إذا كان الآباء أنقياء وتسمى بالصفة السائدة. وذكرنا في هذا المثال بأن الآباء من سلالات نقية فأنتجت أفراد الجيل الأول كلهم يحووا صفة اللون الرمادي، أي أن اللون الرمادي هي الصفة السائدة. متى تظهر هذه الصفة؟ إذا كان الأليلين مختلفين. ظهور هذه الصفة في أفراد الجيل الأول يدل أيضا على صفاء الأمشاج ويدل على سيادة هذا اللون. فالصفة السائدة هي الصفة الظاهرة إذا كان التكوين الوراثي غير متماثل. إذا كان التكوين الوراثي في أفراد الجيل الأول غير متماثل تظهر صفة، هذه الصفة تسمى بالصفة السائدة. ويمكن إذا كان التكوين الوراثي أي أليلين مختلفين هي الصفة الظاهرة. إذا كان التكوين الوراثي غير متماثل أي أليلين
مختلفين. ويمكن أيضا للصفة السائدة أن تظهر إذا كان الأليلين متماثلين، وهذا ما يظهر في أفراد الجيل الثاني إذا كان هناك تزاوج بين أفراد هجينة، أي ذكر هجين مع أنثى هجينة، سيقومون بإعطاء 25% من الصفات السائدة للون الرمادي النقي، والصفات 25% من الصفات المتنحية للون الأبيض النقي. إذن تظهر الصفة السائدة هي صفة ظاهرة إذا كان التكوين الوراثي غير متماثل، أليلين مختلفين أو أليلين متماثلين، أي يحويان نفس الصفة، أيضا تسمى بالصفة السائدة. الصفة المتناحية، ما هي الصفة المتناحية؟ الصفة المتناحية هي الصفة غير الظاهرة في حالة إذا كان التكوين الوراثي غير متماثل. الصفة المتناحية هي الصفة المختفية أو غير الظاهرة إذا كان التكوين الوراثي مختلف. ما معنى تكوين وراثي مختلف؟ أي أليلين مختلفين، تسمى بالصفة السائدة، مثل صفة اللون الأبيض هنا صفة متناحية. إذن الصفة المتناحية هي الصفة غير الظاهرة إذا كان التكوين الوراثي مختلف، أي أليلين مختلفين. يمكن أيضا أن تظهر هذه الصفة المتناحية في أفراد الجيل الثاني إذا كان الأليلين يحملان نفس الصفة، ويمكن ظهور هذه الصفة إذا كان الأليلين يحملان أو إذا كان الأليلين متماثلين. إذن هذا بالصفة بالنسبة إلى الصفة السائدة والصفة المتناحية. إذن قلنا إذا كان الأبوين من سلالات نقية فإن أفراد الجيل الأول كلها تظهر باللون السائد مثل ما هو هنا باللون الرمادي. لو حدث اختلال نتيجة الإشعاعات أو نتيجة بعض المواد الكيميائية فإنه يؤدي إلى حدوث الطفرة الوراثية، أي تغيير على مستوى اللون الظاهر. أي إذا ظهر من المفروض أن يظهر في أفراد الجيل الأول بنسبة 100% اللون الرمادي، إذا ظهر لون آخر في أفراد الجيل الأول إذا كان الآباء أنقياء فهذا دليل على حدوث الطفرة الوراثية بتغيير التي أدت إلى تغيير في اللون، وهذه الطفرة الوراثية تورث عبر الأجيال، أي يمكن ظهور هذه الطفرة الوراثية أو هذه الصفة خلال أفراد الجيل الثاني أو الأجيال التي تكون بعدها. إذن عزيزي المتعلم يمكنك كتابة معي ما توصلنا إليه من خلال هذا النشاط. إذن تكلمنا عن المعلومات الوراثية أو الصفات الوراثية، وقلنا بأن هذه الصفات أي تحمل هذه الصفات الوراثية تحمل هذه المعلومات الوراثية تحمل على جزيء الأديان، تحمل هذه المعلومات الوراثية على جزيء الأديان لتشكل أو في شكل أشرطة محددة الموقع، لتشكل هذه الأشرطة بعد إحصائها جينوما بشريا. تحمل هذه المعلومات الوراثية على الأديان لتشكل أو في شكل أشرطة
محددة الموقع بعد إحصائها من طرف المختصين وتصنيفها تشكل الجينوم البشري. بعد إحصائها وتصنيفها تشكل جينوما بشريا. أي ما معنى الجينوم البشري؟ الجينوم هو مجموعة المورثات المحمولة على الأديان. الجينوم البشري هي مجموعة الصفات المحمولة على جزيء الأديان. عدد هذه المورثات أو عدد هذه المورثات عند الإنسان تتجاوز ربما 35,000 مورثة، لتشكل بذلك جينوما بشريا. كل قطعة من الأديان مسؤولة على إظهار صفة محددة. كل قطعة من الأديان مسؤولة على إظهار صفة معينة التي تسمى بالمورثة، أو تشترك مجموعة من المورثات في إظهار صفة واحدة. لأن كل قطعة من الأديان مسؤولة عن توضع مورثة، مسؤولة عن توضع مورثة وتظهر صفة محددة، أو يمكن أن تشترك مجموعة من المورثات في إظهار صفة، أو يمكن اشتراك مجموعة من المورثات في إظهار صفة. ثم تكلمنا عن الصفة السائدة والصفة المتناحية، وقلنا بأن الصفة السائدة هي الصفة الظاهرة إذا كان التكوين الوراثي غير متماثل، أي أليلين مختلفين أو أليلين متماثلين في أفراد الجيل الثاني. أما الصفة المتناحية هي الصفة غير الظاهرة إذا كان التكوين الوراثي مختلف، أي أليلين مختلفين، ويمكن ظهور هذه الصفة إذا كان الأليلين متماثلين، كما وضحنا خلال دراسة هذا النشاط. وبهذا عزيزي المتعلم نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا النشاط مع تحديد كلمة أليلين. أليلين تعني عاملين، أليلان أي عاملان. شكرا على المشاهدة. لا تنسوا الاشتراك في القناة، الضغط على الجرس، الإعجاب بالفيديو.